conversation. Ben, وصلنا البيب نتاعنا الاولانيه سميناها ام دي 01 نجم نوصلوا اكثر معناها نجم يعني تجي تقول اكثر بليسيتي به عملنا كونفيرماسيون باش كونفيرمي توا باش تتلانس الكامباني نورمالمون الكامباني هذه الفا اتر معناها توا اكزاميني بار فيسبوك وباش تتلانس فوالا هكا جاتني لهنا معناها بديت باش تصير توا اكزامان فيسبوك تنجم تاكتيفي هي معناها فيسبوك باش ياكتيفيها وكل شيء معناها يقول سي بون بيب نتاعك معناها لي كونفورم ا نو ريغل واما باش تلانسا كان في افريل دونك سي بيان هكا تبدا اكتيفي ابروفي من عند فيسبوك ابروفي مش اكتيفي ابروفي اما راهي باش تلانسا كان في افريل اول افريل وسي بيان معناها تلانسا كيما حاطين احنا الوقت 10 تاع الصباح ل 1 افريل به هذه اكزامبل جيسبيغ معناها سافا هذه هو معناها فينالمون هذاك هو البوب هذه ماهيش تظهر على الباج بلوتو البوب هذه مش تظهر خاطر موجوده ديجا في الباج نجم كيما قلت لكم نجم نصنعوا بوبليسيتي نتاع بوبليكاسيون ماهيش موجوده في الباج ليه ماهيش باش تظهر وسام صنعتها في الوحده انت تا لا صنعت اما استعملت بوبليكاسيون موجوده ديجا لا استعملت تصويره استعملت تصوير هذه ماهيش تظهر سامحوني الاكزامبل الاول بدلته في سابه دونك ما تظهر كان في الباج كانت تستعمل ديجا بوبليكاسيون حاضره وانت عملتها في الباج نسيت انا استعملت تصوير توا به توا بيسك ما نسحقوهاش هذه دونك كليكينا عليها باش نانيليوها وباش كما شفتوا البارح باش نقولوا سيبريمي نستناوها entre temps اللي عنده كيستيون ينجم يحل الميكرو ويسالنا واسبيرون بتدخل نعملوا ديسكسيون جلوبال على كل واحد شنو البيزنس نتاعو شنو استعمالته باش تكون وبتدخل ننفعوا بعضنا خير ننصحكم معناها انتر طون في اوقات معناها فراغ تجربوا هذه وحدكم نقعدوا ان كونتاكت معناها باللي ميساج معناش مشكل معناها حتى نجاوبوا على لي بروبليم مي ديما فيسبوك جوجل هو صديقكم معناها تسالوا جوجل يجاوبكم بالباهي الانسان يتعلم بالباهي كي جاي يحل معناها وحده ويحاول يحل مشكله وحده وانتر طون كما قلت نجموا نحكيو على لي كاد بيزنس نتاعكم شنو الاستعمال نتاعكم ولا انتم بار كيوريوزيتي ولا شنو تخموا ولا شنو فكره جاتكم في مخكم توا خاطر كل واحد عنده ايدي وتنجم تنفع غيره فوالا كان ما عندكمش توا اسئله بروبو كومون لانسي معني بوب مع جيستيونير بوبليسيتي مش تعدى البارتي الثانيه كيفاش دخلوا الكارت دو بايمون وتشوفوا كيفاش تعملوا البايمون نتاعكم وي نحينا بارتاج معناها اي مي بارفي تنجم تعمل بارتاج توا اي قاعدين نتراو في الواحد نتاعي باهي اوكي دونك كيما كان يفسر وسام كيفاش تلانسي بوبليسيتي من جيستيونير دو بوبليسيتي نفس الحكايه يقول قايل انا نسيت عندي توا باش نعمل بوب اما كيفاش ندخل كارت دو بايمون كيفاش هذاك الكونت بوبليسيتير نتاعي نعرف نجيريه ونختار له الديفيز نتاعو ونختار له الكونت نحط له الكارت بانكير نتاعي والكل معناها في القالب هذاك تاع البايمون عندكم دو بوسيبيليتي كيفاش تنجموا تدخلوا للبارتي نتاع البايمون ركزوا معايا هنا في اي بروفيل فيسبوك عنا الايكون هذه عنا بارتي فيها جيري لي بوبليسيتي كيما كان يوريكم وسام تنجموا تنزلوا عليها او بيان كان ما تحبوش تدخلوا اترافير الحكايه هذيا تنجموا تمشيوا للبارامتر ونجموا نمشيو هنا فما كلمة بايمون باش ننزلوا عليها البايمون هنا في الهيستوريك دو بايمون بارامتر دو كونت et les basiques donc de préférence ننزلوا على الفاكتوراسيون دي بوبليسيتي كي باش ندخلوا الفاكتوراسيون دي بوبليسيتي باش يعطيني هنا كيما نقولوا اوفر فيو على لي فاكتوراسيون اللي انا خلصتهم وكان انا نحب نتيليشارجي لي فاكتور نتاعي يعطيني ستاتيو نتاعهم المونطون بايي المويان دو بايمون الدات نتاع الفاكتوراسيون يعطيك لي ديتاي الكل على لي ترانزاكسيون اللي صاروا لك يقول قايل انا كيفاش نعرف هذا الكونت نتاعي ايمان بن عربي اللي هو عنده الاي دي هذايا شنية الديفيز نتاعو وشنية معناها وكيفاش قاعده نخلص هنا في البارتي هذايا اللي قبيلك ديجا وراه لكم وسام اللي ديجا دخلنا لي جيستيونير دو بوبليسيتي بارتير من البار هذايا
عندي زاده كلمه فاكتوراسيون. ابار كلمه فاكتوراسيون عندي عندي هذه دقيقه هذه بالفرنسي وانا ديجا عندي بالانجلي. فوالا بارامتر في نفس كلمه بروموفار، بارامتر دو كونت بوبليسيتير. دونك اي انسان عنده كونت فيسبوك راه ينجم يصنع كونت بوبليسيتير ويدخل له كارت بانكير ويحط الديفيز نتاعو اللي يحب عليه. ندخلوا البارامتر دو كونت هذايا، ندخلوا لهنا باش تجينا هذيا الباغ اللي لهنا مهمة على الاخر. في كل بارتي فما حاجه لازمك تعرف تعملها. معني في كلمه هنا كونت بوبليسيتير باش يجي لي هنا باش يقول لي راه الكونت بوبليسيتير نتاعك لاي دي نتاعو هكا، دخل له اسمه. انا دخلت له ديجا اسمه من قبل ايمان بن عربي. الفيسو نتاعي نتاع الوقت حاطه برلين بيسك انا في برلين. الديفيز حطيت دولار كنديان. قل قايل علاش اختار دولار كنديان كيكا معني جوست باغ شوا. نجم نبدلها، نجم نعمل شانجي لا ديفيز ونبدلها اورو ونبدلها دولار امريكان. نحب نبدلها كيما انا نحب. هنا يقول لي يسالني لوبجيكتيف، يعني يقول لي وي جاشي دي بوبليسيتي ا دي فان كوميرسيال. قلت له وي معناها. بعد يسالني كان انا عندي انتربريز ولا ديتاي. كاين فما شركات نورمالمون عندهم ديجا كيما نقولوا احنا لي ماتريكول فيسكال نتاعهم وكل شيء. دونك ينجموا يحطوا لهنا لي ديتاي نتاع الانتربريز نتاعهم. بويسك انا بور لو مومون ما عنديش انتربريز، معناها قاعده نعمل في حاجات اون ليني فريلانس. دونك ما عندي حتى نون دونتربريز، ما عندي حتى تي في ا معناها اي ماتريكول. سامحني بدل ما تقدموا فيت يحط النيميرو نتاعو هذيك تحسب له في التاكس، معناها هذيك بيسيتي في التاكس. مي احنا في تونس كان باش تحط لهنا ما يستعرفلكش ما يستعرفلكش معناها تدخل بيبليسيتي في فيسبوك يقول لك منين تجيب فيهم قاعد تخلص فيسبوك ونتمنى معناها باش تخدم الليغال ديزون. باغ كون صحيح كلام وسام. في تونس لا، في تونس باغ اكزومبل كان تحط هنا ماتريكول فيسكال والتي في ا والكل ماهوش باش ياخذها اون كونسيديراسيون، خاطر ما عندناش سيستم هذا في تونس نتاع يحسب لك التاكس على لي بوب اللي قاعد تصرف فيهم الكل. مي باغ كونطخ هنا في المانيا ولا في فرنسا ولا في اوروب الكل ولا في امريكا كان انت عندك شركه وتدخل تي في ا دونك ينحي لك لي تاكس على الحاجات اللي انت قاعد تصرف فيهم ويمشيو لك في لي شارج نتاعك. لا علينا من غير ما ندخلوا في لي ديتاي، خاطر نورمالمون اي انسان باش يعمل كونت بوبليسيتير باش يعملوا معناها حاجه اللي هو باش ينفع بها البزنس نتاعو. سورتو نحكي بور لو مومون في تونس، خاطر في تونس ماهيش ديفلوبي برشا. باهي صاي انا توا دخلت الاسم نتاعي، دخلت الفيسو نتاعي، دخلت الديفيز، صاي كملت هذم الكل. كيف هنا باش يسالك باش يقول لك اجونس بوبليسيتير او نو، انت تجاوب تو ديبون من البزوان نتاعك. من بعد صاي بعد ما عملت لي شانجمون باش تعمل انريجستري. اذا كان انت لا تقولي زي ما عادش يعني باش نلانسي دي بوبليسيتي وباش نحب نسكر وتعمل ديزاكتيفي لو كونت بوبليسيتير باش يصيروا ديزاكتيفاسيون. اوكي. نجي للبارتي الثانيه، هذه كلمه باج لاني باش يخرج لك لي باج اللي انت ديجا ادمين فيهم ولا اديتور فيهم ولا عندك دروا انك تعمل فيهم دي بوب ولا تخلص عليهم دي بوب. بعد باش تمشي البارامتر دو بايمون. كلمه بارامتر دو بايمون هذه مهمه جدا. اش فيها؟ اش باش يعطيك هنا في البارتي الاولانيه؟ باش يعطيك وقتيه راه فيسبوك باش يقص لك الفلوس من الكارت نتاعك. هو شنيا يعمل فيسبوك باغ ديفو؟ انت لانسيت نقولوا اليوم باش يقول لك راي الفاكتور نتاعك باش تخلص الشهر الجاي مثلا. في الكا هذه قال لي راي الفاكتور نتاعك باش تخلص 17 افريل. وزاده فما ريستريكسيون اخرى. كان انا ايماجين انا مازلت ما وصلتش ل 17 افريل مي باغ كونطخ صرفت 300 دولار، كيف باش يقص لي؟ وعندي اوبسيون اخرى نجم انا مثلا عندي 6 دولار تو هذوما موجودين لازمني نخلصهم، نعمل باي مانتنون باش يخلصوا تو. نجم انا سوي هذيا 300 دولار نجم نتحكم فيه. نجي لهنا كلمه جيري نقول لي نحب البلافون تاعي نخليني نوصل مثلا 250 دولار. نحب كي نوصل 250 دولار من الديبانس نحب فيسبوك في ساعه يخلص معني ياخذ من عندي 250 يذوك، فهمت؟ ونعمل شانجي لو سوي. كان انا نحب نخلي 300 نعمل انولي. كلير ولا لا؟ بارتي هذه نتاع البروشين فاكتور. باهي نمشي للبارتي الثانيه اللي هي موين دو بايمون. باش ندخل ان موين دو بايمون. هنا ديجا عندي كارتي موجوده، ما يقول قايل انا نحب نحيها الكارت هذو باش نبدل كارت اخرى.
ما نجم من ناحية كان ما ندخل واحد اخر. علاش؟ خاطر ديجا عندي فلوس يسالني فيهم فيسبوك. كان انا توا نجرب نعمل سوبريمي ماهوش باش يخليني سوبريمي. علاش؟ يقول لي مازلت نسالك هذوما 16 دولار تخلصني فيهم قبل ومن بعد نحيها كارتك. لازم ندخل كارتة أخرى، وكي نحب نحي هذه ندخل لازمني كارتة أخرى طونك هو يسالي ونحيها، سينو ما نجمش. دونك أنا شنيا نجم نعمل هنا؟ نعمل أجوتي أ مويان دو بايمون باش ننزل لهنا باش يطلب عليا يقول لي كارت دو كريدي او ديبي، لازمني لا فيزا ولا ماستر كارد ولا ذي امريكان اكسبريس. ندخل الاسم نتاع الكارت، الاسم اللي موجود في الكارت نتاعي. كيما قلنا توا في تونس فما سي تي اي، ديجا في السي تي اي تلقى عندك الاسم نتاعك محطوط على الكارت، تدخل اسمك، تحط النيميرو دو كارت اللي هو هذاك النمرو الكبير اللي موجود في الكارت والاكسبيراسيون نتاعها الشهر والعام، وتدخل الكود سيكوريتي اللي هو من اهم الحاجات. الكود سيكوريتي هو كود 3 شيفر موجود في الكارت نتاعك باش انت تنجم تدخل، باش نجم فيسبوك يخلص من عندك. فما بوسيبيليتي اخرى اللي هي باي بال. مالوغوزمون في تونس ما عنديش باي بال. كان انا نجي نعمل هنا باي بال ونعمل كونتينيوي باش يهزني لهنا الانترفاس نتاع الكونت باي بال. لازمني انا ندخل كونت باي بال نتاعي باش هو يولي لي اون لي، معناها اون ليزون بيها. انا ما عنديش في تونس ما بايمون كهو ما نجموش. on peut pas recevoir de l'argent mais on peut payer. اي بون ما نعرفش في تونس الحقيقه شنو هي توا الستاتيو نتاع اما جوست نخلصوا، اما معناتها انا با لو دروا وتنجم كل كونت تعمل فيه ديفيز اللي تحبه معناه. فوالا هذه بارتي نتاع البايمون. نرجع نعمل ريكاب كيفاش تدخل لها. تنجم تجي لهنا تدخل لها ابارتيغ زادا كيف من جيري لي بوبليسيتي. بون انا عندي باغ لهنا، استنى دقيقه نشوف الكاش نتاعي. ما يهزنيش طول خاطر مش مشكلة. حتى كان ما نجمتوش تدخلوا من جيري لي بوبليسيتي تمشيو للبارامتر، من بارامتر تلقاو بايمون. لهنا مش باش يعطيك هيستوريك دو بايمون، خاطر نورمالمون الهيستوريك الكل باش تلقاه في الفاكتوراسيون في جيستيونير. هنا باش يعطيك بارامتر دو كون، حاجه جينيرال على البارامتر دو كونت تاعك. ماهوش باش يحط لك الكارت لهنا خاطرها كونفيدونسيال. دونك دو بريفيرونس ديما اي حاجه كونفيدونسيال تلقاها في جيستيونير معناها في حد ذاته. مش باش يحط لي، مش باش يفيشي لي لهنا. مي باغ كونطخ انا نجم ندخل من هوني كارت ونجم ندخل كيف كونت باي بال. هنا هكا ديجا حاط لي الديفيز نتاعي اللي هي الدولار كنديان اللي انا قاعده نخدم به. اما اذا كان انت طول تحب تمشي للفاكتوراسيون تنزل لهنا طول باش يهزك الجيستيونير دو بوبليسيتي. ومن جيستيونير دو بوبليسيتي عندك البار هذه اللي هي باش تلقى فيه اللي تحب عليه الكل. تلقى فيها البارتي نتاع الفاكتوراسيون، باش تلقى فيها بارامتر نتاع الكونت بوبليسيتير نتاعك، جيستيونير دو بوبليسيتي اللي كان توا يورينا فيه وسام. اي كيف تلقى فيه لي ستاتيستيك. البارح سالتوني على لي ستاتيستيك بلوز افونسي، باش تلقاهم لهنا الكل، باش تلقاهم اكثر من اللي باش تراهم في الباج معناه. تو وسام يزيد يقولنا توا على البارتي نتاع ستاتيستيك شنو هما الحاجات نجم تراها. اللي عنده سؤال على البارتي دو بايمون يسالني. هوني فما مساجات. كان عندكم سؤال قولوا لي، خلي يوريكم يسمى بارتي ستاتيستيك. باهي اون بار مش تقول لي جوهر مازال ما شربش قهوته دونك باش يسال دونك نمشي باش نبارطاجي ليكرون تاعي. جوهر مازال باهي اوكي. بارطاجي ليكرون باش نحي بارطاج. نحي بارطاج ولا اي نحي بارطاج نركز معايا. باهي خلينا نسعوا فينا يا جماعه نجموا نكملوا. Oui, c'est bon, يعطيك الصحة. باهي سي بيان. باهي نرجع بارتي جيستيونير هوني. عندنا بارتي نتاع لي ستاتيستيك كليكيو عليها. ستاتيستيك اون فيت هما الاناليتيكس نتاع لي باج نتاعنا. باهي نمشي بون تظهر ليش لهنا. باهي لهنا راهو يظهر تاع لي باج نتاعك من نهار تكتيفيها اول مره خدمتي اول مره تدخل اناليتيكس فيسبوك شويه يسجل لك لي ريزولتا من الاول ماهوش ماكش تلقى حتى اناليز. باهي لهنا ما ظهرتليش باج تاع انوفا. عندي اونجلي خفيف اللي هو
هي باهي. هنا عندي تاع إنوفا باش نعمل ريفريش. باهي يقول القائل à quoi ça sert ça. باهي نمشيو par exemple lundi 24 février mettre à jour. باهي امبارح حكيت لكم شويه دونك اللي امبورطون تعرف اسكو قاعدين مازال فما عباد تدخل الباج نتاعك لي بارابور البارح اش صار معناها اليوم دخلوا ولا لا شنو لي زاكسيون اللي عملتهم انت شنو لي ريزولتا شنو دونك اللي تري امبورطون معناها كي احنا الحق انا ندخل كل يوم ندخل لهنا نعمل هكا ميزا جور ندخل كل نهار ونهار معناها نشوف اليوم اسكو ميساجات كيما البارح باغ اكزومبل هذا النهار تحفوز معناها دخلوا لنا 3000 و بريسك 600 واحد هذوما نوفو تيزاتور هذوما الكل في الكل 3800 منهم جدد دونك قاعد نشوف لي 500 ميساج هذيك حتى بورسنتاج بارابور النهار اللي قبل 7000% باتر معناها احسن باهي لهنا وقتاش الوقت اللي دخلوا بالضبط دونك مع ساعتين دخلوا نو شعمل شنو النمبر ديزيفينمون رياكسيون البوبليسيتي معناها العباد قداش ترياكتي البوبليسيتي البوبليكاسيون تاعنا يعني وقداش عباد بارطاجيو نجم نعرف النومبر معناها وقتاش الوقت وكل شيء دونك اللي تري تري امبورطون نعرف حتى شكون العباد قاعدين يدخلوا لي لو سكس نتاعهم ترانش داج دونك اللي تري امبورطون نعرفوا الترانش داج هي ما بين 18 و 34 دونك حتى في المستقبل كي نلانسي بوب هو ميو معناها سي كونسونطري على الناس في الترانش داج هذي اللي هما بتاتخ عندهم انتريسي بالبزنس نتاعنا دونك هكا باش البوب نتاعي ما تمشيش خساره البوب نتاعي ماهوش يشوفها انسان فوق ال 40 سنه ما يعينوش يعمل بوب على ديجيتال ماركتينغ دونك انا نعرف شكون السيبل نتاعي بوتيتر هذا شويه من برشا شنو نجموا نستعملوا هالستاتستيك هذوما كان هو منظومه ما يكفيوش كما قلت لكم فما دي ثيرد بارتي معناها كيما هي تري امبورطون ثيرد بارتي معناها سيرفيس معناها شركات اخرى تستعمل في الاناليز نتاع فيسبوك وتصنع لك دي داشبورد بيان سبيسيفيك ويعاونوك برشا دونك سوشيال بيكرز هذه من اقوى لي الشركات اللي تستعمل دي اناليز تقول لك في الفيتور كيفاش تعمل وتعاونك برشا دونك بفلوس هي تعطيك ترايل بيريود معناها بيريود ديسي دو 15 جور فوالا تعطيك استراتيجي الكونتوني نتاعك دي ميزور دي رابور كيفاش تمانجي الباج نتاعك ou avec des outils plus avancés en utilisant l'intelligence artificielle. Donc, هذا هو ريكاب en bref. هكا هو معناها وصلنا البارتي اللي كنت تحبوا معناها بارتاجيو مع بعضنا نحكيو شنو كيفاش تستعملوا النولج الجديد هذايا شنو فما شكون فيكم يحب يحل بروجي معناها ولا ديجا هو توا اون كور هكا نعطيكم الكلمه كتنجموا تحلوا الميكرو. Merci à vous, Sylvie, pour toutes ces informations. Et là pour le moment, ما عنديش projet معناتها باش نعملو juste معناتها peut-être au futur. تعلمت برشا حاجات donc voilà. كان عندي question نسألها زيد شوية خاطر pour le moment ما عنديش. Merci. Merci. شكرا يا ميرسي على الفيدباك نتاعك. تعدي بالواحد وحده سي حمادي. يعطيك الصحة سي وسام و سي تري انتريسون هذا جوست باش نسأل توا شفنا الفيسبوك كيفاش نعملوا باج كيفاش نعملوا بلوز او موان البوبليسيتي كيفاش باش نعملوا ان برودوي اسكو في انستغرام ولا في نفس الحكاية معناتها كي نتبعوا كيما كان نجموا نعملوا معناتها دي بوبليسيتي كيف بالضبط قلت لك الكونت انستغرام يكون لي بالبزنس نتاعك على الفيسبوك مسكوما فينالمون انستغرام اللي معناها لو كود اللي البلاتفورم اللي دونك شفتني بكري كي لانسينا البوب جبنا لانسينا على الانستغرام زاد دونك الانستغرام ما تعمل حتى شيء جوست تعمل ليزون كا تعمل لينك تاعك
كل شيء من بلاتفورم واحده اللي هو الفيسبوك، تلانسي الانستغرام، ومن بعد حتى لي ميساج تاع انستغرام يجيوك في الفيسبوك. حاجة أخرى حتى كان تحب تلانسي كان على انستغرام هكا يقول القايل أنا يا سيدي لا ما نحبش نهبط على فيسبوك، نحب جوست على انستغرام. دونك الكونت انستغرام تاعك لي للباج الجيستيونير دو بوبليسيتي نتاع فيسبوك تنجم تلانسي بيه انستغرام هكا هاو وي يعطيك الصحة. وي الفونكسيوناليتي الكل موجودين غاديك. عايشك ميرسي. دونك اسبيرون تطلع بروجي تاع فول انرجيتيك هكا، تعملوا باج مزيانه وتدخل تعمل بيع البرودوي نتاعك عندك فكره تاعو. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تعمل باج حتى كي بروموفوار معناها اللي هذوما الانرجي رينوفلابل كوا. وي ان شاء الله ان شاء الله. ان باس اكرم زويبي، تحب ترتجي معنا؟ باخي Oui, bien sûr. ان شاء الله. بكري عربيه منتجت معنا اللي هي ممبر انا في جي سي اي مع اسوسياسيون، يقول لي البوان لازم نقوله لك اليوم. بيان سور نعرف قرايه في تونس برشا تيوري، مش كان في تونس، في المانيا في امريكا فما تدخلوني عندهم براتيك شويه. دونك انت حاول وحدك ادخل في ليزاسيسيون تعلم، حاول شوف حاجه اللي تقرا فيها وخاتيك معناها، حاول تجي روحك من توا، ما تستناش من بعد الشهاده شنو فما معناها، على خاطر كنا نتظلموا معناها نستنسيو بالقرايه سيتو القرايه فرحانين. اي فوالا ما في شيء، هو ليزوبورتينيتي ديما موجودين، ان شاء الله نتغلوا فيه. هو الموتيفاسيون فيت الموتيفاسيون، العبد موتيفي وعنده لينيرجي وان شاء الله بحول الله ما يخافش ديما ثقه. ان شاء الله نعمل اسمك أكرم عندنا جروب إينوفا أكاديمية ادخل فيه هكا، كنت تدخل الباج نتاعنا تلقى جروب إينوفا ادخل فيه توا أي سؤال اسأل غادي معناه حاجتك. عايش ميرسي. نحط لكم اللين تاع الجروب هنا ان شاء الله. بسي جوهر اسبيرون شرب القهوه نتاعك. اهلا وسهلا. عايشك نهاركم زين ان شاء الله. اليوم صبحت متقلق شويه دونك ما نجمتش نخلط في الوقت. سينو جيسبيغ بعديك نحل على اليوتيوب، لازمني نكسر راسي باش نرجع نحاول نفهم اللي حكيتوه. كاو بور لو مومون ميرسي يعطيكم الصحه. دي كيستيون تو نحاول نفورموليهم بعدين كنا نحطهم حتى على الجروب، خاطر بحكم غلطت مأخر دونك تشوشت لي زيدي في مخي على الاخر. معقول البريود نتاع الابخونتيساج كانت من البارح اليوم اللي شويه فينالمون لازم نعطيكم جمعه ولا ناخذ وقتك بالحق برشا معلومات هكا بعثت لكم اللين بشويه اللي نجم يفهم يلزم هو يشد يخدم ويعمل. اي ديجا غيشيس كبيره برشا. ديجا البارح كي جربت حاجات معناها برشا معناها غيشيس كبيره برشا في لي زيدي وفي الخدمه معناها اصحى سيدي روحي انا كنت نحوس في 0.001% من اللي لازم يصير في الديجيتال. فوالا برشا معلومات. المشكل لازم تعرف الميثودولوجي كيفاش المخ يتعلم، ما تحاولش المخ يكون راهو برشا وما نجمش على ذيك يعطي راهو بلوكاج تومبورير للمخ. دونك كما هاني باش نتعلم باش نبدا بشوي بيان سور. يجي هو توحل
وتحاول تحلها وحدك المشكلة خير من إنك تروح له وتمشي تفكر وكل شيء. دونك تروح له وحاول تحلها. صحيح. باهي. الحاجة يعطيك الصحة يا سي وسام، يعطيكم الصحة مدام إيمان. الحاجة اللي جيت نحب نزيدها راهو فيسبوك في برشا دي فيتشر زعما كان تلاحظ تشوف معناه كل فيتشر مفسر. كان فما ليكون نتاع انفورماسيون هذيك تنزل عليها يقول لك شنيا ذيك يعمل وش ما يعملش واسكو باش يساعدك واسكو لا، فهمت؟ دونك من غير حتى ما تحاول تكسر راسك من معناها من اليوتيوب وتشوف معناها جوست هاوكا تحاول تقرا لي فيتشرز الكل يعطيهم فيسبوك. سهلة راهي ماهيش صعيبة. فهمتك. Merci. Je viens de faire ça توا فما des petites icônes على جنب يقول لك كليكي pour savoir plus. فوالا تقرا وحدك وتفهم بكوا يسجل. يعطيك الصحة، عطيك ديجا لي زانفورماسيون الكل في البلاتفورم في نفسها معناها من غير ما تقعد حتى تكسر في راسك. يعطيكم الصحة. هاي فهمتكم الصحة. دونك باس عربية مرة أخرى. عربية قالت عندي دي كيستيون. سامحني باش نسأل جوست عندي دو كيستيون الأولاني اكزومبل أنا عندي 3 ولا 4 باج وفي كل باج نحب نعمل 2 à 3 بوبليكاسيون سبونسوريزي، اسكو هذيا حاجة عادية ولا أو أنا نستعمل في نفس الكارت؟ حاجة عادية. المهم تفوت المهم ما تفوتش الديبانس نتاعك، ما يفوتش البلافون اللي عندك في الكارت. إذا كان أنت تستعمل في الكارت CTI عندك الحق تفوت كل مليون في العام لازمك تفوت الديبانس نتاع المليون. أما تنجم راك تلانسي تبديش أنت أدمين في 50 باج وفي كل باج تلانسي راك عادي. باهي. الكيستيون الثانية البارح كيما قلنا كان فما بوسيبيليتي باش الكارت CTI تصير لها بلوكاج. منيش يصير البلوكاج وكان صار البلوكاج أنا شنو نجم نعمل؟ بتفضل. كان انت عندك كارتة واحدة وعندك بزنس امبورطون تاعك انت يعني فو ميو ايفيتي انك تكون ادمي في برشا دي باج تلانسي برشا دي بيبليسيتي. علاش؟ انت ما تكونش انت مسؤولة على لي باج الاخرين على خاطر فما دي ريغلومون معناها في فيسبوك ريسبكتي. باغ اكزومبل احنا هبطنا بوب او بوتيتر عبد انسان ذو بشره سوداء بوتيتر وحطينا حتى كومنتير عادي بوتيتر الالغوريثم تاع فيسبوك معناها باش يقول هذا دو راسيزم بوتيتر ما نعرفش جو سي با خاطر هو سي الالغوريثم معناها كما قالت لي البارح روبو باش يقرا لي زيماج معناها افيك الانتيليجنس ارتيفيسيال وباش يعمل الانتربريتاسيون ويحط في كاتيجوري معينه بوتيتر يظلمنا لو فيت هو ظلمنا ذاك باش يبلوكي لنا الكارت نتاعنا دونك اونتر طون لازم نحكي مع فيسبوك نعطيو المثال نقول راهو يسجل هكا راهي غلط راهي تصوير هكا رجعنا الكارت نتاعنا. دونك صارت لنا افيك دي زيكزامبل نتاع اللي مثلا نبيعوا سبدريت نايك يبيعوا سبدريت دو براند يبيعوا عملنا مع دي باج ما عندهمش الحق يبيعوا على خاطر اللي عندهم كوبي رايتس مش يجي عندهم يبيعوا. فهمت؟ هذه باغ اكزومبل اللي برودوي زاد با فازت تاع الراسيزم ساعات فازت تاع السكسيزم فما برشا بروبليم معناها زاد مثلا باج حاجه نتاع عنف وتعمل لها سبونسوريزي باش يبلوكيه لك فيسبوك وباش ينجم يبلوكيك الكارت نتاعك. فهمت؟ دونك انت تخاف ادخل اقرا لي ريغلومون تاع فيسبوك اكتب ريغلومون بوبليسيتي فيسبوك جريده طويله وسع بالك لازم تقراها بالحق انت تخاف من القصان تخدم برشا باجات اقرا بالضبط باش تعرف شنو ما تنسيش. اوكي باهي. بقيت الكيستيون الاخر كان صار بلوكاج الكارت ايش نجم نعمل؟ كلم تكونتاكتي فيسبوك يعني كان فما تكونتاكتيهم وشوف فيسبوك يعملوا اناليز مانيوال للبروبليم معناها فما شكون من فيسبوك باش يشوف البوبليسيتي اسكو البوت عنده الحق يبلوكيه لك ولا لا. اليوم في لي ريغلومون لازمك تتبعهم. ميرسي. باهي ماذا بيكم اقراهم خاطر راهم مهمين على الاخر باش تعرف شنو تهبط شنو ما تهبطش. هاو ديجا هذا اللي ثاني. واذا كانوا حلت وبلوكيو لك كارتك لازمك تكونتاكتي الهيلب سنتر فعندهم السبورت نتاع فيسبوك ديجا هكا كنت تلوج تكتب هيلب سنتر ولا سبورت فيسبوك راهو يجيك اللي نتاعهم لازمك تبعث لهم ميساج تقول لهم راني انا مثلا ما في بالي اللي الحكايه ذي مثلا عملت لي مشكله باش يطلبوا عليك باش يقولوا لك ابعث لنا ايدنتيفيون تاعك لازمك تتصور لهم من الباسبور نتاعك ولا من بيرمي ولا من بطاقه ضعيف وتبعثها لهم.
ايوه البروبليم وهو البروبليم صاير مع سيتي برشا على خاطر برشا توانسه يصرفوا بي وما يخلصوش بعض، ولا سيتي ما فيهاش فلوس. دونك صارت هذه الاربع سنين الاخرانيين ولا 5 سنين دونك فيسبوك معناها يعمل فيلتر لكارت سيتي وديما يصيروا فيهم دي بروبليم. يعني هذه من البيهيفير نتاعنا كتوانسه الله غالب نتحملوه. عاملين العار بارتو. بربي خاطر في ايمان بربي une question concernant البارح على حكاية l'autorisation pour un produit pour une marque par exemple. عليه البارح معرفش انا نسيت الديمارش. انت قلت بعثتوا مره صارت الحكايه بعثتوا ان ايميل معناتها للمارك هذيك الميزون مير ومن بعد vous avez reçu معناتها l'approbation ومن بعد بعثنا فيسبوك. حتى نقول لك هو مثلا هذا انسان قاعد يبيع في اليونات، هو ليغال باش يبيع خاطر مثلا البراند هذيك مسيبه كيما نقولوا لي برودوي باش تتباع في تونس باش تتباع، مي هو من الاول ما كانش عنده اوتوريزاسيون اللي هو راه ينجم يلانسي لها دي بوبليسيتي. كونتاكت البراند هذيك مثلا الامباسادور مثلا في تونس نتاع رايبان، كونتاكتي قال له ما نعطيني اوتوريزاسيون اكريت اللي انا عندي الحق نلانسي دي بوبليسيتي سور فيسبوك. عطاه هو لوتوريزاسيون هذيك. لوتوريزاسيون هذيك لو فيت جيتو الي اكريت سكانيها وكونتاكت فيسبوك سبورت خاطر فما فيسبوك فما بلاتفورم معناها سبورت تكونتاكتي فيها ناس تخدم في فيسبوك. كونتاكتيهم بعث لهم سكانيها وبعثها لهم وبعث لهم ميساج قال لهم راني انا عندي الحق باش نلانسي البراند هذي وهات فوالا لوتوريزاسيون. دونك